فبحيث أنا هو رئيسكم الجديد. رئيس على روحك يا بابا، في الدار هي الرئيسة، فهمت؟ يا والله حويت، شكون فيكم الرئيس؟ شكون الرئيس؟ ها الله يبارك وكذا، ما يهمك في شيء، بقدرة ربي الليلة نكون حاضر، فهمت الله. ها كيفاش قلت لي؟ تي لا لا، اما couvre-feu نتاعك تو الليلة نحي ال couvre-feu، تو نلقى فيه حل، فهمت الله. هيا bye bye يا توتي. ها يا بوشوش اش تعمل هوني وكذا؟ لا لا لا، شيء سيد الرئيس، حبيت نقول لك دخلت للدوش. ايه سيد الرئيس من الاخر نلقى عندك 10,000. ها 10,000 بوشوشة طير من قدامي تو كذا. يا واش بيك تدس سيد الرئيس؟ يعني خارج حقار. تو لازم بأي طريقة نحي ال couvre-feu، فهمت الله. كيفاش يا نجنوجو؟ ايوا الو سيدي حبيبي. اهلا بيك سيد الرئيس، لاباس؟ مانيش لاباس. قل لي كيفاش نجم نعاونك؟ انا بصراحة فديت من الحظر التجول وكذا. يا سي ناجي، تعرف اللي هذا في صالح الامن، لازم يصير حظر التجول باش ينقص التخريب والسرقة. يا سيدي حبيبي يهديك، انا عندي الثقة في الشعب متاعي، نعرفهم مش ياخذوا عقلين وكذا. لا يا سي ناجي، بصراحة هذه مهمة صعيبة ياسر ومستحيل نحيوها. باهي يا حبيبي اسمعني، نحي كان الليلة على خاطري وكذا. كيف يا سي ناجي، ما يصيرش راهو هكا. اسمعني يا الحبيب، كلمة واحدة، الليلة ما فماش couvre-feu وكذا. يا سيد الرئيس ما نفهم حتى كلمة. انا الرئيس وانا اللي نحكم وكذا. باهي سيد الرئيس، حاضر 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 حاضر. زايد تفهموا كان بالعياط وكذا. شكون الرئيس؟ يا توحة توحة. نعم يا ناجي. هيا افرح يا توحة، او كم الليلة ما فماش couvre-feu وكذا. وشنو هذا ال couvre-feu؟ madame couvre-feu يعني حظر التجول. كيما نقول حظر التجول من الاول. لا يا توحة، ما اسموش حظر التجول، اسمه حظر التجول وكذا. اللي هو المهم خبير باهي. عجبك القرار يا مريتي وكذا؟ كان حبيت كي تنحى حظر التجول باهي، على الاقل الواحد ينجم يعمل اللي يحب في الليل. الواحد ياخو حريته المطلقة وكذا. حريته المطلقة، افرح يا سي ناجي. هاي كوي يا توحة، ملا انا خارج، فهمت الله. فين عندك ماشي يا بابك؟ يا توحة عندي خدمة مستعجلة الليلة وكذا. عندك خدمة مستعجلة وفي الليل؟ وين على خير زادة؟ خدمة يا نخدمها الليلة يا نمشي فيها وتتغشش وكذا. شكون اللي باش تتغشش؟ سي ناجي بصراحة المرة هذه فاضل كياس، مش نصب بيك باش معاش تحقرني. مدام فتحية اجي نقول لك، راجلك كلم سي الحبيب بن وضنه وقال له ينحي ال couvre-feu الليلة على خاطره يحب يحضر لعيد ميلاد سلمى. نعم نعم، عيد ميلاد سلمى يا بوشوشة هكا صار الحكاية هكا يا سي الشباب. لحظة بركة. الو سي الحبيب من وزنه معايا؟ مرحبا بيك يا مدام فتحية، لاباس؟ اسمعني كلمتين، من الليلة حظر التجول يولي من 10 متاع الصباح لنص الليل. يا مدام دخلتوني بعضي انت وراجلك، وانا بصراحة نسمع كلام الرئيس. رئيس على روحه يا بابا، في الدار اني هي الرئيسة. ايها الشعب، فبحيث انا هو رئيسكم الجديد. رئيس على روحك يا بابا، في الدار اني هي الرئيسة، فهمت؟ يا والله حويت، شكون فيكم الرئيس؟ شكون الرئيس؟